السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير جميعا. إذا حسيت في ثقل بالعبادات عليك وما أنت عارف وش السبب. بعض الناس يجد في ثقل بالعبادات كلها، في قراءة القرآن وفي الصلاة وفي غيرها، يحس أنه يصلي لكن من غير لذة، من غير خشوع. والصلاة ثقيلة عليه، قراءة القرآن ثقيلة عليه. يجد أنه مشتت، غير مركز، ما يجد فيه لذة في الصلاة ولا في قراءة القرآن وما هو عارف السبب. السبب بارك الله فيك هو النظر الحرام. العين هذه سبحان الله إذا نظرت إلى الحرام تأثر القلب، والقلب هو سيد الجوارح وهو الذي يحركها، هو الذي ينشطها على العبادة، وهو الذي يصدها عن عبادة الله سبحانه وتعالى. والقلب له والنظر له تأثير كبير على القلب. لهذا يقول العلماء أن النظر هو أعظم المنافذ إلى القلب. فمن غض بصره أورثه الله سبحانه وتعالى حلاوة يجدها في قلبه، يتلذذ بالصلاة، يستمتع بقيام الليل، يستمتع بقراءة القرآن ويتلذذ، يحس بالإيمانيات، يذوق حلاوة الإيمان، يستمتع بمناجاة الله، يتلذذ بالدعاء إذا رفع يديه إلى الله جل وعلا. وهذا كله بسبب غض البصر عن الحرام. فالله يا أخواني، احرصوا على غض البصر عما حرمه الله سبحانه وتعالى عليكم، وسترون النتيجة بإذن الله جل وعلا.